السلام عليكم. معكم صهيب كونكور ماروك. في هذا الفيديو غادي نهضروا على واحد النوع جديد ديال الابناك اللي يلا حلو في المغرب واللي هما الابناك التشاركيه. من الابناك اللي معروفين كاين هما جوج دابا اللي بداو، كاين امنيه بنك وكاين بنك صفا. في هذا الفيديو هذا غادي نهضر على كيفاش دير ان كونت في لو سيت ديال امنيه بنك وكيفاش تبوستولي لي زوفر دومبلوا اللي دايرين. كيف ما كتعرفوا هادو دي بنك اللي يلاه بداو جداد، دونك من طبيعه الحال غادي يكونوا محتاجين الناس بزاف في الريكروتمون. دونك ما نطولش عليكم، غادي نبداو الانسكريبسيون كيفاش كتكون وكيفاش تبوستولي مرحله بمرحله. اولا كندخلوا لو سيت ديال امنيه بنك اللي هو www.omniabank.ma. من بعد من الاحسن نديرو في الاختيار تاع اللغه نديرو فرونسي من الاحسن. من بعد كتمشي لهاد بنك بارتيسيباتيف اللي هي الابناك التشاركيه. كتمشي في بروفيسيونيل، ومن بعد كتمشي اسباس كانديدا. فاش كتدخل اسباس كانديدا كيعطيك هنايا كاين هاد الاولانيه identifiez-vous، يعني الا كنتي ديجا داير ان كونط معاهم راه كتدخل المعلومات ديالك والمود باس كتكونيكتا. سينو الا كنتي اول مره غادي دير ان كونط مع هاد لا بنك، يعني كونط ديال كانديداتور، كتمشي لهاد انسكريبسيون هنايا devenir candidat créer votre dossier. ملي كدير انسكريبسيون كيعطيوك هاد لو فورمولير، بيان سور غادي تعمرو كامل. هنايا سيفيليتي مسيو مدام مادموزيل، الاسم ديالك، العائله الشخصي، النمر ديال التليفون، ادريس ايميل، المدينه فين كتسكن. كدير السي في ديالك و لتر دو موتيفاسيون. غير هو واحد القضيه، هادو اللي مكتوبين بحال هكا بهاد لا كولور راهم اوبليجي تعمرهم، بحال هادو اللي غير بالكحل بحال هكا ماشي بالضروره. بيان سور السي في راه مهم ضروري خصك ديرو. لتر دو موتيفاسيون ماشي مهمه، ولكن من الاحسن تكتب لتر دو موتيفاسيون باش كتبين فيها لي كومبيتونس ديالك، ولا الا بغيتي تهضر على شي حاجه شي كومبيتونس عندك في السي في كتبها باش كتزيد لك من الفرص ديال انه الدوسي ديالك يتقبل. هادشي فيما يخص دوني بيرسونيل. هنايا فورماسيون كدير لا فورماسيون ديك اللي قريتي، لا سبيسياليتي، اش من ايكول. هنا راه كاينين كاع لي زيكول تقريبا اللي كاينين في المغرب. كاين كلشي ليستيا استام ايجيا ان سي جي كلشي. كدير لا فورماسيون برينسيبال اللي عليها خديتي الدبلوم، اخر دبلوم زعما. كانوا عندك دي فورماسيون اخرين راه كتاجوتيهم ما كاينوش، المهم كدير لا فورماسيون اللي مهمه. من بعد هنا كتجي للستاتيو اكطويل. الستاتيو اكطويل فيه نيفو ديكسبيريونس جلوبال، يعني شحال المده المجموع تاع التجارب المهنيه اللي عندك. غادي تختار على حسب شحال دوزتي. النيفو ديكسبيريونس ماناجيريال هذه ماشي مهم تعمرها، بغيتي تعمرها يعني فيما يخص ماناجيريال، يعني داكشي ديال الا كنتي زعما ان شيف دو جروب ولا شي حاجه كتجيري البيرسونيل ولا شي حاجه، سينو ماشي بالضروري ديرها. هنا ديرنيير اكسبيريونس بروفيسيونيل غادي تعمرها، يعني اخر خدمه خدمتيها
غير هو واحد القضيه، لي ستاج ما تيتعتبروش اكسبيريونس بروفيسيونيل. بزاف تاع الناس كيقول لك راه انا كندير ستاجات وانا هادي وانا هادي. لا، ستاج ما كيتعتبرش اكسبيريونس بروفيسيونيل. دونك اكسبيريونس بروفيسيونيل كتعني بانك ديجا كنتي موظف في شي بلاصه، سواء اداره خاصه ولا عموميه، المهم تكون كنتي موظف. هنا كدير المده منين تا لين، انتيتولي يعني شنو سميت البوست اللي كنتي خدام فيه، يعني شنو لا فونكسيون ديالك نتايا. هنا الفونكسيون يعني شنو هو الدومين اللي كنتي فيه، كاينين بزاف. امبلويور راه هي الشركه اللي كنتي خدام فيها، و لو سيكتور راه كاين بزاف، واش بون كوميرس انفورماتيك الى اخره. هنايا ديتا دو ليكسبيريونس كتكتب ليهم شنو كنتي كدير، المهام ديالك اللي كنتي كدير في هذاك البوست اللي كنتي فيه نتايا في الاول اللي كنتي خدام فيه. هنا اجوتي فوز اكسبيريونس بريسيدونت، يعني هنا كتبدا لهم باخر اكسبيريونس دوزتيها. كانوا عندك دي اكسبيريونس يعني خدامين اخرين خدمتيهم ديجا من قبل، راه كتكليكي على اجوتي فوز اكسبيريونس بريسيدونت وكتعمر نفس القضيه. هنا فو موبيليتي يعني التحركات الجغرافيه ديالك، يعني شنو هما المدن اللي يمكن لك تخدم فيهم. كاين هنا يعطيك 3 ديال الاختيارات. هنا كاين الدار البيضاء والنواحي، الرباط والنواحي، فاس، طنجة الى اخره. ديك الساعه انت كدير لي شوا ديالك على حسب الاختيارات ديالك. بحال مثلا بغيت الاختيار الاول يكون الرباط اي ريجيون، الاختيار الثاني كازا اي ريجيون، الاختيار الثالث مثلا ندير طنجة اي ريجيون. كدير الاختيار الترتيب على حسب الاهميه اللي بغيتي نتايا. هنا لي لونغ يعني غادي تشوف شنو هما اللغات اللي كتهضر بهم والنيفو اللي عندك في اللغه ديالك. ديسپونيبيليتي هذه بغيتي ديرها ما بغيتيش ديرها انتحر، هو من الاحسن سميه ديرها. علاش؟ هنا كاين ايميديات 1 à 3 mois 2 à 3 mois. علاش كدير لهم هاد ديسپونيبيليتي؟ باش الا درتي لهم مثلا ايميديات يعني راك وقت ما عيطوا لك يقولوا لك مثلا راه قبلنا الدوسي ديالك، الو السلام عليكم اجي مرحبا تخدم معنا، ديك الساعه غادي تمشي. الا درتي لهم 1 à 3 mois يعني الا قبلوا الدوسي ديالك غادي يعلموك مثلا بواحد شهرين 3 شهور قبل، يقول لك بانه راه قبلنا الدوسي وجي تخدم عندنا وهذه وهذه. علاش هاد القضيه ديال 1 حتى 3 موا بالنسبه للناس مثلا اللي خدامين؟ الا كنتي خدام مثلا في شي شركه ولا شي حاجه وباغي تبدل، كاين شركه اللي كيقول لك اسيدي الا بغيتي ديميسيوني من عندنا كيخصك على الاقل ديميسيوني بشهر قبل شهرين قبل. دونك كل شركه كيفاش كتخدم. انت اللي كنتي ديجا خدام من الاحسن دير هاد 1 à 3 موا. ما كنتيش خدام ولا شي حاجه راه كدير ايميديات وكتهني راسك. هنا سيناتور دير المود باس تاعك ديال لو كونط ديالك، غتكونفيرمي المود باس، غتكونفيرمي الايميل ديالك اللي باينه. لان كاين سؤال كيقولك بانه افيفو ديجا ترافايي او سان اون نيابون، يعني واش ديجا خدمتي في اون نيابون. بيان سور غادي دير نو حيت هي يلاه جديده، دونك يمكن لك تكون ديجا خدمتي فيها. من بعد كدير هاد جيري et j'accepte les conditions générales d'utilisation figurant dans la notice légale. ملي كتكليكي عليها كتخرج لك هاد اللعيبه هادي فيها لي كونديسيون جينيرال، بغيتي تقراها ما بغيتيش تقراها انت حر. المهم كدير جاكسبت. من بعد كتدخل هاد لو كود دو سيكوريتي صافي، وكدير فاليدي ما كانديداتور. واحد اللعيبه هنايا نسيت ما شرحتهاش، هي ديال افكتيف جيري. افكتيف جيري كيف ما كنت قلت لكم قبيله في الاول، الا كنتي مثلا
شيف دو جروب باغ اكزومبل ولا شي حاجه. كنتي مثلا كتجيري واحد جوج الناس 10 الناس، يعني عندك واحد البيرسونيل، واحد المجموعه انت اللي كتسيرها، انت اللي كتعطيهم مثلا الاوامر دير هادي دير هادي. دونك هنا هي افكتيف جيري. كنتي ديجا خدمتي في شي بوست اللي كتجيري فيه البيرسونيل وكتقول لهم شنو يديروا شنو هادي، يعني هو ديال الا جينا نيفو ديكسبيريونس ماناجيريال راه غادي دير ليهم شحال. كنتي عمرك في حياتك ما الخدمه اللي خدمتي عمرك ما كانش عندك بحال هذاك البوست اللي كتجيري فيه البيرسونيل ولا كولابوراتور كيف ما مسميين هنا بحال غدير ليه با ديفيكتيف جيري. بغيتي ما تجاوبش نتايا كاع على هادي، حيت كيف ما قلت في الاول اللي مكتوبين بلا كولور بحال هكا راه اوبليجي تجاوب عليهم، اللي مكتوبين غير هكا بالكحل راه ماشي ضروري. بغيتي تجاوب ما بغيتيش تجاوب لك الاختيار. بغيتي تجاوب راه دير با ديفيكتيف جيري، ما بغيتيش تجاوب راه غادي تخليها بحال هكا. هاد النقطه هادي نسيت ما شرحتهاش ورجعت ليها دابا. صافي من بعد ملي كتعمر هادشي كامل وكتدخل هاد الكود دو سيكوريتي وداكشي كدير فاليدي ما كانديداتور. من بعد ملي كتسالي لانسكريبسيون كدير فاليدي ما كانديداتور، كيوصلك ان ايميل من عند اومنيا بانك نيت كيعلموك بانه راه لانسكريبسيون ديالك ا بيان ايتي انريجستري، وكيصيفطولك لي زيدونتيفيون ديال باش كتكونيكتا لو نون يوتيليزاتور اللي هو الايميل ديالك اللي درتي، و لو مو دو باس اللي هو حتى هو درتيه في الوقيته ديال الانسكريبسيون. هاد الايميل احتفظ به ولا حاول تاخد هادوك لي زيدونتيفيون ديالك قيدهم في شي بلوك نوت ولا شي حاجه باش ما تنساش عليهم، باش وهما اللي غادي تبقى كل مره تكونيكتا بهم فاش تبغي تدخل لو دوسيي دو كانديداتور ديالك، وبه باش غادي دير لا بوستولاسيون لي زوفر دومبلوا اللي كاينين سور لو سيت. المرحله الثالثه دابا من بعد ما كيكون وصلك الايميل ديال انه الانسكريبسيون انجستريت عندهم في لا باز دو دوني، دابا غادي نديرو لا بوستولاسيون لي زوفر دومبلوا اللي دايرين في لو سيت ديالهم. كتمشي للبنك بارتيسيباتيف بحال قبيله، كتدخل لفي بروفيسيونيل، كتمشي اسباس كانديدا، ومن بعد هاد المره غادي ندخلو لهاد الاولانيه، غادي دير يوتيليزاتور ديالك وغادي دير مود باس داكشي اللي صيفطولك في الايميل. من بعد ما كتدخل لي زيدونتيفيون ديالك باش كتكونيكتا كتطلع لك لا باج داكوي ديالك. وهاد لا باج داكوي فيها مثلا هاد مون كونط، هاد اكو راك انت ديجا هي اللي كتبدا في الاول فاش كيتحل الكونط ديالك. هنا مون كونط الا بغيتي تاجوتي المعلومات اضافيه ديالك بحال مثلا لادريس فين كتسكن بالضبط، حيت في الاول في الفورمولير كنت درتي غير المدينه، لان كتزيد معلومات اخرين يعني فين كتسكن بالضبط، لادريس لا دات نيسونس ديالك الى اخره. هنا مون سي في الا بغيتي تزيد شي حاجه ولا تنقصها ولا تبدل شي معلومه في هذاك الفورمولير اللي كنتي عمرتي في الاول في الانسكريبسيون فاش يلاه بديتي. مي كانديداتور هذا فيه اي كانديداتور ولا اي بوستوليتي ليه كيتقيد في هاد مي كانديداتور باش بغيتي ترجع تشوف شنو هما لي زوفر اللي درتي ليهم الكانديداتور. هنا دابا حنا عندنا غرض بهاد كونسلتي لي زوفر. هنا فين غادي تلقى لي زوفر اللي كاينين في هاد اومنيا بانك، غادي ندخلو لهاد كونسلتي لي زوفر. هنا هادو هما لي زوفر اللي كاينين بزاف. كاين شارجي دو كليونتيل، لو سيرفيس كليونتيل. هاد شارجي دو سيرفيس كليونتيل
هي الخدمة ديال الكيشي. هنايا ريسبونسابل ريلاسيون كليونتيل، هو اللي كيكون مكلف بأي حاجة كتعلق بالكليون، داكشي ديال لي كارت كيشي و لي كونط و داك التخرج كامل. جو بونس هادشي انا. وكاين ديريكتور داجونس، هادو هما لي بوست اللي كاين ريسبونسابل بارتنيريا، داكشي ديال الشراكات وصافي، هادشي اللي كاين. و جوريست يعني داكشي ديال القانون، و اورغانيزاتور منظمين داكشي. المهم لحد الان هادو هما لي زافر اللي دايرين تقريبا في المدينة الكبار. حنا كمثال غادي نديرو مثلا غادي نديرو هاد شارجي دو سيرفيس كليونتيل في تطوان كمثال. ملي غتكليكي عليها عندك هنايا شنو التعريف ديال لو بوست، شنو هو، شنو المهام اللي كتقوم بهم في داك لو بوست. بروفيل ريشيرشي يعني النيفو ديال ليتود، شنو خص يكون عندك، شنو نوع الدبلوم، لي سبيسياليتي اللي مطلوبين بحال هاد الشكل ديال هاد لي بوست هذا. المهم ملي كتقرا هادشي كامل ولقيتي بانه داكشي اللي كتبين كامل مناسب ليك وكيتماشى مع داكشي اللي عندك، كدير بوستولي. ملي كدير بوستولي وكتسالي هنا كيسولوك مثلا السي في سو rejoint à ma candidature، واش هذاك صافي هذاك السي في اللي ديجا عمرتي واش هو اللي تدير في الكانديداتور، ولا غادي بغيتي تموديفي فيه. يعني كيعطوك الاختيار، كنتي مازال باغي تموديفي راك غتموديفي، سينو راك كدير داكشي اللي عمرتي. هنا لتر دو موتيفاسيون كيقولك جواندغ فوتر لتر دو موتيفاسيون ولا شونجي. يعني هاد جواندغ حيت ديجا كتكون نتا درتي لا لتر دو موتيفاسيون في الاول ديال الانسكريبسيون، كنتي بغيتي تصيفط هذيك النيت اللي درتي في الاول كتخليها بحال هكا، كنتي بغيتي تبدل فيها شي حاجه راه كدير شونجي. ملي كتسالي كدير بوستولي، من بعد ملي كتبوستولي وكتسالي كيصيفطوا لك ان ايميل كيقول لك بانه nous avons bien reçu votre candidature. صافي كيقول لك بانه راه كنشكروك على الاهتمام اللي عطيتيه لا بنك ديالنا، وكيقول لك بانه زعما راه الا هذاك البروفيل كان مناسب لهداك لو بوست اللي دفعتي ليه راه غادي نحاولوا نجاوبوك في اقرب وقت، سينو ما كاين والو. وصافي هادو هما لي زيتاب اللي كاينين من لانسكريبسيون لا كانديداتور، واللي فيها الخير يجيبها الله. وكنتمنى هاد الفيديو تكون فادتكم، وكنشكركم على المتابعه ديالها، و الله يوفق الجميع.